فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. ما شاء الله صدق واجملت ما شاء الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. وما ما شاء الله ما شاء الله. علمه شديد القوى. ما شاء الله. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. احسنت ما شاء الله. يوم يقوم الروح. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. ما شاء الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله صدق واجملت.